انا رايي ان الهندي وراها حكايه كبيره. خود اسمع صوت الجوع. لو ما لقيت هذاك السيف وانت صغيره كان ما انقلب حالنا وصلنا اللي احنا فيه الحين. الدنيا هذه يا تاكلها يا تاكلها. لا لا اكيد انا مش مجنونه بيه. انا خسرت كل شيء، انا ضعت. محدش فينا عارف الاوضه دي ايه. احنا مش في لعبه بس مبسوط. انا مش موافقه على الجوازه دي وانا مش عايزاها تبقى زيي. وحبيبتي انت كبرتي وصرتي بالثانويه. اللي حصل لي ما حصلش لحد. تجربوا